لا تقلب وشك هيك، ليكك مسكتني. لازم تفرح. ما بقدر افرح، هذا الشيء مستحيل. لما بتطلع بوشك هذا المقرف بتذكر الناس اللي قتلتهم وبموت قهر. بتعرف ليش؟ لأني ما قدرت أمسكك من قبل. لا تزعل حالك، عملت يلي بيطلع بإيدك. لو مسكتك ما كانوا ماتوا كل هالناس، كان سال دم أقل ونزلت دموع أقل. صارت وفكرت بالناس اللي قتلتهم جانو؟ عيونهم بتخطر ببالك؟ سيدي هلأ أنت لوحدك، عندك وقت كتير للتفكير. معقول ما فكر؟ أكيد رح فكر. أكتر شي رح فكر فيه أبي. أبي سبع سباع شامي، لما بيسوق حصانه حدوات بتقدح شرار، ما حدا شافه رمى وما صاب، وما حدا قلب دراعه، وهو بحياته ما أذى نملة. بصلاة الجمعة كنا واقفين أنا وياه جنب بعض، وسجدنا اثنيننا، وصوت إطلاق نار. أنا نطيت وقمت من السجود. أبي ما تحرك، كان قاتل سافل، استأجره آغا سافل. أنا آسف مشان أبوك جانو، عن جد، بس صدقني جانو، لو أبوك شاف اللي عملته كان بزق بوشك قبل كل الناس، لأنك ما بتفرق شيء أبدا عن الناس اللي قتلوه. هلأ وصلنا زليخة معي، في شباب من الأمن رايحين على العدلية. قبل شوي اتصلت بوالدك جواله مسكر، إذا بتخبره. أبي بالعملية أستاذ ماهر. بالعملية؟ عملية شو؟ بابا؟ شرايين. أنا هلأ ما بقدر أطلع من هون. مفهوم. أصلا بهي المرحلة ما بنقدر نعمل شيء لبين ما تصدر المحكمة قرار تأجيل التنفيذ. بدهم يحطوا زليخة بالنظارة. أنا ببلغك بالتطورات. شكرا لك. ممكن أحكي مع أخي لو سمحت؟ دقيقة. تفضلي. أخي؟ زليخة؟ بابا، كيفه بابا؟ عم نستنى الأخبار من غرفة العمليات. كويسة، أنت منيحة؟ أنا إيه منيحة. رح شوف أبي ما هيك؟ رح شوفه ما هيك أخي؟ رح نشوفه ما هيك؟ مثل أيام زمان، واقف على حيله. طبعا رح نشوفه، أنت بتعرفي أبوكي دائما قوي، عنيد وقوي، هيك أبوكي. يلا بخاطرك. ابني مراد، لا تزعل حالك ابني، أبوك رح يشفى وانتو رح ترجعوا مع بعضكم مثل أيام زمان. هلأ أنت لازم تكون قوي. تسلمي ماما زينو، مزبوط، بس فرح يا ابني فرح، شو بدك من التفكير؟ فرح وبس. أختي كلامها مزبوط مراد آغا. بعرف يا حقي، انتو كتير طيبين، صدقوني عم دوب قدام طيبتكن. يا ريت زليخة جاية من الغربة، يا ريتها كانت مظلومة حتى، يا ريت انتو تكونوا أقل طيبة شوي، وقتها يمكن كون أسعد إنسان بهالدنيا. بس هلأ هي أختي وبحبها كتير، بس هون في شي يا ماما زينو. باينة شو في هنيك. إحساسه بالذنب اللي ما عم يقدر يرميه. دكتور، الحمد لله على سلامته ومبروك عليكم. كيف وضعه؟ العملية ناجحة كتير، وهلأ دخلناه على العناية المشددة. مبروك ابني. شكرا. في مجال نشوفه؟ دقيقتين ثلاثة بس، تعال معي، خلينا نلبسك وخلي موبايلك هون. يلا لشوف. ايه مروة، أنت كمان مبروك عليكي. تسلم عمو حقي. أختي عن إذنك. خير؟ بدي أشوف أيسل. أيسل؟ إيه. إيه إمتى نحن رح نشوف هي البنت؟ شفتيها أختي؟ هي ما اسمها شوفي، على الماشي كأنها جاية تاخذ نارها. كيف بدك تشوفيها؟ بدي شوفها بعين الشر ابني. دخيل العادات القديمة. قديش كان في عادات حلوة. أنو عادات هي؟ حمام العروس. شو؟ حمام العروس. شوفي من شعرة راسها لضفر رجلها، هي اللي بسميها شوفي ابني. اختي بتعرفي شو؟ ما عندك محل للنوم؟ شو؟ والله ما عندك محل تنامي، شو بدي اقول لك؟ استنى دقيقة. استغفر الله. استنى شوي واسمعني. لك حلي عني. حقي لا تخليني صرخ بالمشفى. أعزائي المشاهدين، تم القبض صباح اليوم الباكر على رئيس العصابة الخارجة عن القانون جانوار داغستان المدعو جانو، والذي يمارس نشاطه في منطقتنا بعد صدام مسلح. سكروا لي هاد، ضيقتوا لي خلقي. شو علاقتنا نحن بجانو وما جانو؟ كأنه حلينا شغلنا وما بقي غير هم العالم. وينه حقي ها؟ وين جيفة هالكلب؟ وين جثته؟ عملت لي حالك زلمة وقلت لي بدك تقتله؟ ولك مين ما بعدنا يقتله؟ وكلامي إلك يا سيد برهوم، تجي لي طابة بوشك بالأرض وبعدها أعذار تلحق بعضها. خلص بقى خلص. وانتوا لك احكوا، ليش ساكتين؟ صعبانة عليكم؟ اي نعم صعبت علينا، بس مو من كلامك انت. ما قدرت تخلص على زلمة واحد وهذا اللي مزعلني. منيح، ممتاز. معناتها هلأ وقت هذا السؤال بالضبط. شو مفكرين تعملوا لك؟ شو؟ عندك شي فكرة ما بعرفها أنا؟ عم بعمل خطة سيفو. يعطيكم العافية. الله يعافيك. بتكونوا رجعتوا ما؟ ايه والله رجعنا. يسلموا آغا، بشوفك. مرحبا. أهلا وسهلا. هات عنك. شو عملتوا؟ طلع شي جرات وصحون وهيك شغلات؟ ايه لقينا كم شغلة، بس مو من الصحون والجرات اللي بالك فيهم. ليش؟ كنتوا بتاكلوا فيهم حلو ها؟ نطلع بنتغدى؟ ماشي شباب. إيه؟ أنا طالعة على الغدا. يلا صحة وهنا. يلا بشوفكم. ايه حضرتها طالعة على الغدا. شوف. طبعا بتطلع أخي، ليش لحتى ما تطلع؟ شو يعني بتطلع ولك؟ وين روح الفريق؟ ايه دخيل روح الفريق تبعك. لو هلا انت آغا بتاكل مثلنا بين ضربتين فاس ولا بتطلع مع وحدة مثل هي؟ شو عم بتقول انت وياه؟ لا تحكي حكي طالع نازل. انتوا بدكم تجننوني؟ شو؟ يلا اتركيهم وتعي. لك شوف هدول. يا شباب هيك عيب ها؟ آغا عدم المؤاخذة، كلامنا مو إلك ها؟ والله شكلك عم تقفل علي. خاب أملنا برفيقتنا لهيك عم نضحك. ما سورجيكم انتو، حسابكم عندي. لك تعالي تعالي اتركيهم. ماشي أنا بورجيكم. طول النهار هيك هدول الاثنين بدهم يجننوني. ليكي بدي أعرف أختي على رفقاتك هدول، أبي ينسجموا مع بعضهم كتير ها؟ هون احنا بنرتاح. ما فهمت كيف؟ بحكي لك بحكي لك، اركبي. يلا. مين هي اللي مع حقي؟ منقبة آثار. جايين مجموعة مع بعض من اسطنبول آغا. يمكن تفيدنا بإننا ناخذ حقي. هلا بدك تقلي شغلنا مع حقي وما لنا علاقة بخطيبته. ايه دقيقة، وقف دقيقة بالأول. هلا صحيح نحن ما لنا شغل بالنسوان، بس حقي تدخل تدخل بيني وبين جوليا وهي مو شغلته، ومو بس هيك دخل بيني وبين ابني. مزبوط؟ مزبوط. حقي اللي ما التزم بالأدب. ايه؟ معناتها خلينا نحن نرد عليه برهوم. يعني سن بالسن. السن بالسن، أحلى عبارة عندي، السن بالسن. تقرير اللجنة حول موكلة سيدي المدعي. التقرير عم بيقول بوضوح انه موكلة زليخة كريم اوغلو غير مؤهلة لتنفيذ العقوبة. وانت عم تطلب تأجيل تنفيذ الحكم. بيرجع لتقديراتكم. ماشي، بندرسه وبنصدر قرار بأقرب وقت. شكرا كثير، يعطيك العافية. مع السلامة. ما عاد اسمح تروحي مني. وعدني. بوعدك. وانت كمان لا تروح بابا، دخيلك لا تتركني، استناني، استنى زلوخ. قديش قعدت بالسجن؟ 10 سنين، كانوا أكثر، طالعونا بالعفو. ليش سكتي؟ أول مرة بحياتي بكون مع قاتل. لا مو هذا قصدي. ليش خجلانة؟ أنت ما قتلتي الزلمة. ليك ما رح حاول ريح ضميرك، هي محاولة فاشلة. أنا اللي قصدته. شو هو اللي قصدتيه؟ شكلك مو شكل قاتل. هذا اللي عم تقوليه بيصير بالأفلام، بالأفلام السيئة. بتشوفي الزلمة من بعد 2 كيلومتر مربع بتقولي هذا هو القاتل، بس بالواقع القتلة بيشبهوكي وبيشبهوني. يعني كل ملاك في جواته شيطان، ما هيك؟ ضغطنا على زناد أنا واللي قتلته بنفس اللحظة، هو انصاب ومات وأنا ضليت عايش وانحبست 10 سنين. لو أنا اللي انصبت كان صار العكس. كل هالقد بسيطة؟ ايه الموت بسيط. ايه كنت ولد، مرة اجى سيرك على أورفا، بهلوانات عم يمشوا على الحبال ورجال ماسكين النار ومهرجين. واحد من المهرجين ماسك طابات كتير، بيرميها وبيمسكها. بتقولي الطابات عم ترقص بالهوا، ونحن الأولاد فاتحين عيوننا هيك وسارحين. كيف بدي اشرح لك اياها؟ بعدين مدري شو صار، تنتين من الطابات ضربوا ببعضهم بالهوا، وقعت وحدة بالأول بعدين فلتوا الكل. المتفرجين بلشوا يعيطوا على المهرج. أنا بهداك اليوم وقعت الطابة من إيدي آيسل، يوم اللي قوصته، وبس وقعتيها مرة زلوخ، بنتي زلوخ، زلوخ، وين زلوخ؟ عم يهزي، من ساعة لساعتين بيطلع من التخدير. لا تشغلوا بالكم، كل شيء طبيعي. إذا بتحتاجوا شيء أنا هون. بابا، بابا، عم تسمعني بابا؟ بابا، رجا، عم تسمعنا؟ رجا. بابا. ذبحتيني يا ست زينب، ذبحتيني، ذبحتيني. هاجن عم بخرف على المزبوط. أنا قلت له للدكتور لازم تخيط له تمه. خلص أنا رح أنقل هذا الحكي لحقي ماما زينو. إذا بتفتح تمك بدهن لك إياه بالفليفلة. أنا رايحة. ما عندي استعداد اسمع تخريف واحد قرار أكثر من هيك. أنا قلت له للدكتور بالعملية خيط له تمه لهاد. زلوخ بنتي. مرحبا عمو مراد، كيف صار؟ بلش يهزي شوي، بعد شوي بيصحى. جدو رجع. زلوخ بنتي، زلوخ. أبي كان طفل كبير، واحد طايش. الحقيقة أمي ما كانت أقل منه. تخيل إنهم بهالزمانات ركبوا موتور وقضوا سنتين بجولة حول العالم، ولما رجعوا كان في بحضنهم طفلة عمرها 8 شهور. لك قدامك. القصد يختلوا مع بعضهم، الجولة هي حجة. شو؟ أحيانا كانوا ينزلوا على الموتور. ها؟ أنا ولدت بالجزائر بنص الصحراء وبيت شعر، والداي اللي ولدتني مرت راعي جمال. ولسه بيقولوا عني مجنون. شوفوا الناس شو عم يعملوا. وقف هون دقيقة. شوفي بس وقف دقيقة. انت ادخل على هي الكازية. استناني هلأ برجع. عايسل لك شبك دقيقة واحدة. شو هاد؟ طابة. ايه بعرف انه طابة، بس ليش جبتيها؟ هالمرة ما وقعتها. نعم شوي كنت وقعتها، بس عملت اللي بتقدر عليه حتى تمسكها، وهذا المهم. يمكن بشي يوم نلعب سوا. يمكن. خدي. قديش حقها؟ 50 ليرة. شو عم تعملي؟ وقفي وقفي وقفي. قديش قلت؟ 50 ليرة. نحن بأورفا، شو مفكرة حالك باسطنبول؟ بس أنا كان لازم اشتري. ما بيصير، يلا نروح. انتبهي ها. حقي. المدعي العام أطلق سراح باران، جانو جوا زنزانة منفردة. أخيرا. ايه أخيرا. كيفه أبوه؟ حاليا منيح. اجت زليخة، موقفين بمديرية الأمن. رح يتأجل حكمة؟ ممكن. تعذبت كثير حتى تمسكها. أكيد هلأ إطلاق سراحها رح يزعجك. لا أبدا. تذكر التمثال المشهور اللي بيرمز للعدالة، حاملة ميزان وعيونها معصوبين. أنت بتعرف ليش عيونها معصوبين؟ كانت زليخة بالنسبة إلي متهمة. بعد ما مسكتها وسلمتها للعدالة، هي أختك. إذا العدالة قررت إنه تطلق سراحها ما بيتغير شيء، رح تضل زليخة بنظري أختك مراد. بما أنه حديث العدالة انفتح، الكاتب تحت، ندخل على غرفة فاضية وبناخذ إفادتك عن جانو وبنخلص. okay يلا. والله لو بوقت تاني حدا اجى وعطاني طابة افكر وبقول شو بو هذا، ليش هيك عم يعمل؟ بلحظتها كنت كسرت له انفه. بس لما ايسل عطيتك اياها، هي بتعطيني مثل ما بدها. حقي انت هي البنت. اختي لا تفكري هيك ابدا. لا تعطاني حقي. انا بعرف شو بدك تقولي. طيب ليش انت خايف؟ جاوبني ليش؟ خايف. ليش خايف؟ لأنه لأنه شو؟ اسمعيني منيح أختي، أنا لليوم. شو صار لليوم؟ ما في ما في ما في شي بالإيد، ما بيصير هيك. يمكن العطل فيني. منبلش منيح، بعدين بيصير شي بمطرح معين، الناس بيخافوا من حياتنا ونحن منبقى هيك بنص قصة حب بتطير العقل، منصير لوحدنا. هاي شغلة بشعة أختي، بشعة. معك حق، بس العطل كله منك. طيب ارفعي لي معنوياتي شوي. لشو بدي ارفع لك معنوياتك؟ إذا رح تضل بهالعقل مانك بحاجة حدا أبدا لتكون تعيس. ما شاء الله بتحل كل شي لوحدك. قال بدنا نفضفض لك شو في بقلبنا، شوفي شو عم يطلع من تمك اختي. ابني سبعي، انت فاشل بالحب. يا حزرك ليش بجن النسوان؟ بسبب رجال خويفين مثلك. والله العسل عم ينقط من تمك عند هالمسا. أنا رايح. لوين؟ تصبحي على خير. لوين؟ استنى دقيقة، نسيت هي. ليكي هلأ حرقتي حالك. هلأ بدي أحرقك. لا تجي علي. هلأ بدي أحرقك. لا تجي علي. والله بدي أحرقك. اوعى شق الطابة. ها هاتي خدك لشوف. ما بعطيك غير بشرط. شو هو؟ ايسل بكرة بدك تعزم البنت على العشاء. لك شو انت من بين الاخوات؟ بدنا ندفع رشوة مشان نبوسك؟ إذا بيناسبك حقي يلا بوس. مالك محل تنامي فيه؟ مالك محل تنامي. بوس بوس. اخ يا اختي اخ. أنا فكيت لغز ليش ما عم نخلص تنقيب أثري بسرعة. ليش؟ بسيطة كتير، بس تروح على التنقيب وبتبلش شغل بهالأرض، بيجي بيطلع حدا قدامك وبتوقع بحبه، بتطلع غدوات وبتعطل عن الشغل 3 أيام. كيف بده يخلص هذا التنقيب أخي؟ شو بيخلصه؟ ما بيخلص، بيطول 30 سنة. انتو أرزال أخي، أرزال كتير. حلوا عني بقى. اعتبرناكم أصدقاء ودعيناكم لهون، قلنا بنسمع موسيقى وبنحكي كلمتين. ايسل، معتبرينك رفيقة عسكرية، يعني متعودين على انك مسترجلة. ها؟ اللي بدي نقوله يعني لما بتتدخل شغلات العاطفة بالشغل. شو؟ ما بيلبق لي يعني؟ ايسل، اتركك منا، انت بشو عم تفكري؟ المهم تفكيرك انت. حقك كويس وظريف حتى انه قبضاي، بس هالنوع من الرجال عندهم طرف عاطل يا ايسل، لا تنسي هالشي. ها؟ شو هو العاطل؟ إذا حبوا وارتبطوا ما بقى تخلصي منهم بسنين. يعني بحبوا مثل الخلق، هذا اللي بتقصدوه؟ لما بدير ظهري ما بيخونني، مو بيطلع على هي وهديك. هذا رأيكم بالعطل؟ إذا هالشي عطل ليش ما كنا سعداء محل ما كنا؟ ها؟ بهديك المدينة الضخمة اسطنبول. ليش؟ احكوا ليش؟ أكلك. بدي أسألك شغلة. اسأل. مين في من جماعتنا جوا؟ في 4-5 زلم منهم لطفي الدب. كيف بقدر شوفه؟ هلا مستحيل، أنا بحاول دبر لكم اللقاء، بدك تصبر شوي. بيعرفوا إني هون؟ لكان بيعرفوا، حتى بعتوا لك هي. بس دخيلك لا حدا يشوفها، تقطع لي برزقي بعدين. لا تشغل بالك، مع السلامة. بالفرج إن شاء الله. يعني هلا انت بتعرفي مين هو؟ ايه نعم بعرف. هبلة، هذا الزلمة عم يستغلك، بده اياني الي. بعرف. ها؟ وبتعرفي كمان. هذا الانسان الوحيد اللي تجرأ يتقرب مني، ما في حدا بحياتي، ما حدا، بسببك انت. بدك تدفعي الثمن يا واطية، بدك تدفعي ثمن الخيانة. ما رح ترتاحي ابدا لاني هون، حتى وانا هون رح لاحقك. ألف حبيبتي، بدك تاكلي أكلك أنتي؟ أعطيني وحدة لي كمان. يلا قولي خالو. كنتي تعطيني السكر؟ تفضل. يلا لشوف. أيوة. اليوم بدنا نمر على المشفى؟ ايه والله لازم نروح. يلا قولي خالي. بس تطلع من الكلية بنروح، ماشي؟ ماشي. محمود على مهلك رح تخنق البنت. ما بصير شيء. هي خوفي الطعمية كمان سندويشة ووراها قهوة مرة، شو رأيها؟ كيف وضع رجا آغا؟ حكيت مع مراد قال منيح. رجا آغا جدد قلبه وشرايينه، الله يكون بعونك اختي. شو يعني هاد؟ أنا حكيت مع مراد، قال رجا آغا وقت طلع من العملية كان عم يهزي باسمك، قال ذبحتيني يا ست زينو، خربتي بيتي ست زينو، ست زينو يا ست زينو. سمعتوا يا جماعة؟ ليكو واحد غريب عم يهزي بعمتكم وهو نايم وانتم لساتكم قاعدين؟ سمعوا سمعوا حقي، والله والله بقوم بعفسك برجلي يا رزيل. هالتأثير المخدر ابني، مخدر، الزلمة عم يهزي. انت بتعرفي اختي، انت ملكة التخدير كله. اللي بياخد منك سحبة ما بقى يصحصح أبدا. انقلع عني ولا حمار، لجنني هلأ من عند الصبح. تأمري أختي، يلا أنا ماشي. يا ملكة الإخوات. جيمو بدي مر على البنك وروح على الشركة. ماشي عمي، عندي شغلة بالجمعية، بعد ساعة بنلتقى. دخيلو دخيلو دخيلو. ما بدك تقولي لعمو مع السلامة؟ استنى دقيقة حقي، شو صار بشغلة ايسل؟ شو بها ايسل؟ ما بدك تعزمها على العشاء عمو؟ خرسي يا بنت، لا تنقي على راسي انت كمان. بس والله لازم تعزمها. كنتي تجي انا بقدح مواد تخلص الشغلة. ولك هلا رح خليك تقدح على المظبوط. روح عمو رح تخوف البنت. شو الشغلة اللي بدها تخلص ولك سرسري؟ ما في ايسل، ما ايسل مو جاي. ما رح تخطي خطوة جوات حدود هذا البيت. ماشي؟ شوفي صهر. لا عمو انا معك والله. ليك يلا خاطركم. كيف عصب من عند الصبح؟ معقول ضغطنا عليه بموضوع ايسل؟ لسه شو عملنا؟ ليلى. أمر خانو. بدي سفرة على 24 المساء، ماشي؟ عنا ضيفي، ضيفي تقيلي. خبري هاجر كمان، وقولي لمهند يجهز سيارة. تأمر يا خانو. المساء عنا حفلة يا أولاد. لا تكون أيسر؟ إيه. وعمي ما رح يكون معه خبر؟ هي أحلى شي فيها أصلاً. كملوا أكلكم يلا. مراد. زليخة. مرحبا سيد مراد. كيفو أبي؟ منيح منيح كتير، عم يهزي باسمك. كيف الأمور؟ نحن جاهزين. رح تخلص؟ إن شاء الله. أنا منفعلة كتير. ما بقي كتير. قلت شو عم تعمل؟ منيحة منيحة كتير. شو صار مهند؟ سألت شي؟ شفت مدير السياحة مثل ما طلبتي. مجموعة تنقيب أثري جايين من اسطنبول، والآنسة أيسل بينهم. قال عم يمسحوا الآثار اللي رح تبقى تحت المي. بس يخلص شغلهم بقدر كيف بدهم ينتقلوا لحران. عرفت محلهم والمطعم اللي بياكلوا فيه كل يوم. قديش بياخد معنا الطريق على حسن كيف؟ 2.5 أو 3. خلينا نطلع فورا لكان، جيب السيارة. تأمري أمري يا خانم. تعرضنا للخيانة من أقرب الناس إلنا. اللي خانتني أختي الرضعاني حليف فاسد. أختك على طول كانت بعيدة عنا جانو، أنت غلطت بأنك وثقت فيها. حتى لو كانت بعيدة عنا الوحدة ما لازم تبيع أخوها للعدو. اترك الخيانة على جنب، ولك ما خافت أبدا. في حدا لليوم باعنا وبقي عايش؟ في حدا؟ قالولي في حدا؟ امبارح اجى المحامي تبعنا، شاف باران بالعدلية عند المدعي، رشا الكاتب، دفع له كم قرش وقرا افادتها بالتفصيل. شو حكي هي؟ كل شيء عندها. وهذا ابن رجا شو كان اسمه؟ مراد. استخدم باران بإفادته. برأيي في شيء بيناتهم يا جانو. شو بنعمل جانو؟ شو قرارك؟ مين في منا بالمدينة؟ جواد، رضا، كاظم، شباب كويسين. اليوم بتبعت لهم خبر بسرعة، خليهم يراقبوا باران، بتقول لهم هاد أمر جانو، وبأقرب فرصة بيخلصوا عليها. بأقرب فرصة، مفهوم؟ ماشي جانو، مفهوم. يلا. حرارتك طبيعية، هاد شي كتير منيح. كيف حاسس حالك؟ منيح. ليش ما في حدا؟ هاي الصبية كان اسمها مروة مو؟ قعدت جنبك طول الليل والصبح راحت على جامعتها. مراد، وين ابني؟ قل لي شو بدك من ابنك؟ مراد؟ انت طول الليل اهزي بزليخة واهزي بزينه، وبعدين وينه مراد؟ تمنيتك تهزي مرة فيني. ما في لزوم لقلة الأدب. اسأل الممرضة إذا بدك، اسألها إذا سمعت عم تقول مراد. لا أنا ما بتدخل بين الأب وابنه. قرب لجنبي لشوف، بدي أحكي معك حديث. عم بسمعك بابا. في خبر من زلوخ؟ ايه في. زلوخ بنتي. بابا. زلوختي. اجيت بابا، اجيت. بنتي، بنتي يا روح قلبي، الحمد لله. ما قدرت استقبلك على رجلي زلوخ. منيح انك هون، انت هون فتح عيونك وعم تستناني. اشتقت لك كثير بابا، اشتقت لك كثير. ما أصعب الانتظار، ما أصعب انتظار الولد، أصعب بكثير من انتظار الموت. زلوخ روحي. يا جماعة بلا ما نحكي بالموت هلأ. تعال شوف. أنا ما بقى بدي أعيش بعيد عنكن. أنا ما عاد تفرق معي حياتي كتير. كل اللي بدي إياه من هالدنيا كمل باقي حياتي بجنبكن وشوفكن مبسوطين. أنت تعذبتي وتمرمرتي كتير يا بنتي، ما عاد فيني أتحمل. ادخل. شوفي، أطلقوا سراح بنت رجا آغا يا آغا. كيف صارت هي؟ حسب ما قال المحامي يا آغا، وهي ما فهمتها منيح، بس هي المرة مضيعة عقلها أو هيك شيء. عطوها تقرير مجنونة وتركوها. أوف أوف، شو صار بهالبلد؟ بتاخذ تقرير مجنون وبترتاح، ما حدا بيلمسها. يا الله، ليش ما بناخذ تقرير مجنون نحن كمان يحيى؟ حاشاك آغا، شو هالحكي؟ ايه البلد صار مثل مشفى المجانين ابني. آغا، آغا بلشت الململة بالعشيرة. من شو متململين؟ الشغلة معروفة، ما عم يبلعوا قصة بنت رجا آغا، طالبين يقابلوك آغا. معن حق، ليش مين منا اللي بلعها؟ غير رجا آغا. خبرهن يجوا، خبرهن كلهم يجوا على هذا البيت. على راسي آغا. دخيلك انتبه منيح. قطعة مختلفة كتير ما هيك؟ انت متأكد انه هون؟ متأكد يا خانم، فرقة التنقيب متفقة مع المطعم، عم يتغدوا هون الظهر، بعد شوي بيجوا. معناها أغاك حقي عم يقطع كل هالمسافة مشان البنت. 3 ساعات روحة و3 ساعات رجعة، طريق 6 ساعات. معقول الواحد يقطع كل هالطريق مشان وحدة ما بيحبها؟ ما بيعملها بحياته يا خانم. لا تضحك مهند، لا تضحك، انت مكيف طبعا. ليلى تحت ايدك. صحيح، على ذكر الشغلة، شو مشاننا انا وليلى؟ بدنا نحل هاي الشغلة كمان. شكرا يا خانم. بس بالاول اغاك حقي، ما بتصير بحياتها قبل ما نجوزه. شو؟ ليش قلبت وجهك؟ والله يا خانم العفو، يعني لو قلتي لي السنة لنجوز محمود أنا قبلان، بس إذا استنينا حقي آغا انخرب بيتنا. طلع لي هدول هني؟ ايه يا خانم، هي هي المجموعة. ماما زينو، شو هالمفاجأة؟ أهلا وسهلا. أهلا وسهلا، أهلين فيكي. إيدي وسخين كتير، جايين من التنقيب كلهم تراب. تراب ما بيوسخ الإنسان بنتي. كيفك؟ شكرا كثير. يسلم. تفضلي قعدي. شو إلكن شغل هون؟ اجينا مشاني. مشاني أنا؟ مو عطول حق بيجي، قلنا بنجي نحن شي مرة. ما شاء الله علي، عم بمشي مثل الغزال. قديش حكينا؟ كل هالوقت عم تهرب من العملية على الفاضي. مو بيقولوا للأولاد من اللي بتطهروا اليوم طهور وبكرة طلوع؟ هيك صار فينا. بس مع هيك لا تتعب حالك كتير بابا. تعب؟ شو هالتعب؟ انت من هون وهو من هون، ولادي مثل المساند. انا بروح لاخر الدنيا هيك بنتي، لاخر الدنيا. عنا زوار. هلا نحن تزوجنا؟ هيك مكتوب هون. شو ما كتبوا يكتبوا، أنا مشان كون مرتك لسه. لا تتعبي حالك، خلي كل الناس تفكر مثل ما مكتوب بالدفتر. أهلين، أهلا وسهلا. أهلين فيك. الحمد لله على سلامته. شكرا. عليك العافية أخا. الله يعافيك جمعة. أنت كمان عليك العافية زليخة. الحمد لله على السلامة. شكرا إلك. مرتي إبك. مرحبا. لا تضلوا واقفين، تفضلوا على الغرفة. ماشي، تفضل قدامنا. معناتها هي هي. ايه هي. مرة حلوة. شو؟ مرة حلوة. شي حلو والله، ألف مبروك. الحقيقة هي أحلى كلمة بتنقال بهيك وضع. يا روحي شو فيها؟ قلنا حلوة شو غلطنا؟ يا إبك لا تجننيني، يا لطيف شو شفنا؟ ولوين وصلنا؟ وبعد كل هالشي هلأ أنتي. بس يمكن رجليها فتح شوي. سبحان الله. Gurbetiye.